اهلا بيك في فيديو جديد هنا على القناة. والنهاردة احنا هنتكلم عن شوية منهوات مميزة جدا، واللي تعتبر كلها بتشترك في قصة معينة. والقصة دي هي عبارة عن البطل بتاعنا، واللي غالبا بيمر بحادثة معينة، والحادثة دي بتكون خيانة مثلا أو موت بعد ما بيواجه أقوى عدو ممكن يواجهه. وبعد ما بيفقد الأمل وبيموت باختصار، بتحصل حاجة من اتنين: لما بيرجع بالزمن لوقت معين، أو بيتولد من جديد في جسم جديد وشخصية جديدة خالص. وهو ده الجزء المشترك في كل المنهوات اللي احنا هنتكلم عنها النهاردة، واللي هتكون بتندرج تحت تصنيف العودة بالزمن أو إعادة الولادة. ودي نوع من أنواع القصص اللي ممكن تحسها منتشرة نوعا ما في المنهوات اللي بيتم عرضها في العصر الحالي. فلو انت كنت تابعت منهوات من التصنيف ده وعجبتك المنهوات دي، فخليك مكمل معايا الفيديو ده عشان هقترح عليك بعض المنهوات الممتازة اللي بتندرج تحت التصنيف ده. وخلينا نبدأ الفيديو بتاع النهاردة. وقبل ما نبدأ، ملاحظة بسيطة: لو متعرفش عن ايه منهوة أو منهى، فهي عبارة عن كوميك، أو ممكن تعتبرها مانجا كورية، يعني زي المانجا اليابانية كده بس بالطابع الكوري أو الطابع الصيني. واللي بيخليها مميزة عن المانجا إنها بتكون غالبا رسم ديجيتال، يعني رسم إلكتروني. غير كده هي كلها ألوان، وده عكس المانجا، وبتكون حاجة كده شبه الأنمي لكن عبارة عن رسومات. وبس كده، من غير ما أطول عليك كتير في الشرح، خلينا نبدأ في القائمة اللي معانا النهاردة. وأول عمل ممكن يكون معانا النهاردة هو العمل ده: The Regressed Son of a Duke is an Assassin. والمنهوة دي واحدة من المنهوات اللي بتندرج تحت تصنيف الأكشن والفانتازيا، وطبعا إعادة الولادة والانتقام، يعني بتضم أكتر من تصنيف. والقصة بتاعتها بتتكلم عن سيان، وده كان أفضل قاتل موجود في القارة، واللي ما كانش فيه حد هو مش بيقدر يغتاله أو يقتله باختصار، واللي بتنتهي حياته على إيد أخوه اللي بيخونه وبيقتله. وده طبعا بعد ما هو وثق في أخوه بشكل كبير. وبعد موته بيكتشف إن جات له فرصة تانية، والفرصة التانية دي هي عبارة إنه رجع بالزمن للحياة. ومن هنا بيقرر إنه يعيش لنفسه بس، وما يثقش في أي حد تاني، ويبدأ يمشي في الرحلة بتاعته ساعيا للانتقام وتحقيق الأهداف الشخصية بتاعته. فهل هيقدر يعيش فعلا لنفسه بس وينتقم من أخوه اللي خانه ولا لأ؟ وهي الحاجات اللي يكتشفها في الرحلة بتاعته، ده اللي انت تكتشفه لما تتابع المنهوة دي. المنهوة دي مستمرة حاليا، وعدد الفصول بتاعتها هو 71 فصل في الوقت الحالي أو وقت تسجيل الفيديو ده. فممكن تلاقيها أزيد من كده حاجة بسيطة وقت نزول الفيديو. فلو ما تابعتش المنهوة دي لازم تشوفها. وخلينا نروح للمنهوة اللي بعدها، ودي واحدة من المنهوات اللي أنا بحبها شخصيا، برغم من إن القصة بتاعتها في آخر كام فصل ما كانتش أحسن حاجة، أو تحس إن مستواها قل شوية، لكنها واحدة من المنهوات المميزة، وهي منهوة Regressing with the King's Power. والمنهوة دي برضو تندرج تحت تصنيف الأكشن والفانتازيا وإعادة الولادة والقوة الخارقة طبعا. والقصة بتاعتها بتتكلم عن البطل بتاعنا اللي كان واحد من أضعف الشخصيات الموجودة في العالم، واللي كان التصنيف بتاعه كان يعتبر كبشري طبيعي، وما يمتلكش أي نوع من أنواع القوة الخارقة في عالم كله قوة خارقة باختصار. بالرغم من ده كان بيحاول يجتهد، لكن في النهاية بيتم قتله على إيد وحش قوي جدا اسمه أسموديوس. وطبعا لأنه هو عبارة عن شخص لا يمتلك قوة خارقة أصلا، ما قدرش يقاوم ومات في اللحظة دي. لكن لحظة موته بيظهر له شخص غريب بيدعي إن اسمه الملك، والملك ده بيديله فرصة تانية للحياة عن طريق إنه بيرجعه بالزمن وبيديله قوة خارقة، قوة قوية جدا. فهل هيعمل إيه بالقوة دي؟ وإيه التحديات اللي هتقابله؟ ولا هيواجهها ولا لأ؟ ولا هيكرر نفس الغلط اللي كانت في حياته السابقة؟ ولا هيقدر ينجح ويكون أقوى واحد موجود في العصر ده، عصر القوة الخارقة؟ هو ده اللي انت تعرفه لما تشوف المنهوة دي. المنهوة دي مستمرة طبعا لحد دلوقتي، وعدد فصولها هو 86 فصل وقت تسجيل الفيديو ده. فلو مشفتهاش انصحك بيها وبشدة. المنهوة دي ممتازة جدا وكلها حماس واكشن وكل حاجة انت بتحبها، فما تفوتهاش. وخلينا نروح للمنهوة اللي بعدها. والمنهوة اللي بعدها هي واحدة من المنهوات لمحبين السيوف أو اللي بيحبوا القصص بتتكلم عن السيوف، وهي Swordmaster's Youngest Son، واللي بتندرج برضو تحت تصنيف الأكشن والفانتازيا وإعادة الولادة والانتقام. واللي القصة بتاعتها بتتكلم عن الابن الأصغر لعائلة مشهورة بفنون السيف، والعائلة دي تعتبر واحدة من أقوى العائلات الموجودة، واللي بتمتلك قوة كبيرة جدا، وتخصصهم هو السيوف. لكن البطل بتاعنا هو أصغر واحد في العائلة دي. للأسف البطل بتاعنا بعد ما اتولد اكتشف إن ما عندوش أي نوع من أنواع الموهبة في السيوف، مكانش عارف حتى يمسك سيف زي عيلته أو يبقى واحد قوي جدا زيهم. وده اللي خلاه في الآخر ينتهي إن العيلة بتاعته نفته، وبقى يعتبر شخص منبوذ. لكن بعدها بيبدأ يتعلم السحر، ويكتشف إن عنده موهبة فيه. والموضوع ده مش بيدوم لفترة كبيرة، لأنه في النهاية بيموت بلا حول ولا قوة. وبيكتشف بعدها إن في حد لعنه، عشان كده مكانش قادر يستخدم السيف. فبعد ما بيموت بيرجع بالزمن للحظة اللي اتولد فيها، ووقتها بيكتشف إن اللعنة اللي كانت عنده لحمل السيف اختفت،
وذكرياته عن السحر لسه موجودة. غير كده إنه امتلك قوة جديدة اسمها قوة الظلال، فهيعمل إيه بكل القوة دي؟ وهل هيكرر نفس الغلطة بتاعت حياته السابقة ولا هيبقى واحد من أقوى الناس؟ فده اللي أنت هتعرفه لما تشوفه من هوا دي. في التالي هنتبع القصة بتاعته وهو بيشق الطريق بتاعه نحو القمة، واستخدم المعرفة بتاعته من حياته السابقة والقوة الجديدة اللي اكتسبها. فلو عايز تعرف أكتر تقدر تروح تتابع من هوا دي، واللي لحد دلوقتي هي مستمرة في الموسم الثاني بتاعها، وهي حوالي لحد دلوقتي 157 فصل. فلو ما تابعتهاش قبل كده أو ما سمعتش عنها قبل كده لازم تديها فرصة. وخلينا نروح للمنهوى اللي بعدها. المنهوى اللي بعدها هي واحدة من المنهوات اللي تعتبر كانت مشهورة نوعا ما أول ما نزلت أو اتعرفت في المجال بتاعها، وده طبعا بسبب القصة بتاعتها المميزة اللي كانت بتركز على الانتقام، وهي Revenge of the Iron Blooded Sword Home. ودي واحدة من المنهوات برضو اللي يعتبر فيها البطل بتاعنا بيرجع في الماضي، والبطل بتاعنا هو اسمه فيكر اللي قرر انه ينتقم بعد ما تم قتله على ايد العيلة بتاعته، وده بعد ما تم تلفيق ليه حاجات هو اصلا ما عملهاش، بالرغم من انه كان واحد من اكتر الناس المخلصين للعيلة بتاعته. فعشان كده بعد ما تم اعدامه ولقى نفسه انه رجع للماضي قرر انه ينتقم من كل حد كان السبب في انه يتقتل. فيبدأ يستخدم مهاراته في السيف اللي كانت عالية جدا وكل الذكريات والمعرفة اللي كانت موجودة من حياته السابقة عشان يستخدمها ضد أعدائه ويحقق الانتقام اللي هو بيسعى ليه. فهل كل حاجة تمشي حسب ما هو عايز ولا لأ؟ وهل فعلا الناس اللي هو عايز ينتقم منهم هم السبب في موته فعلا ولا في حد خفي ورا كل ده؟ ده اللي انت تعرفه لما تتابع المنهوة دي، واحدة من المنهوات الجميلة جدا والحماسية بشكل كبير، واللي برضه هي لحد دلوقتي مستمرة. عدد فصولها هو 109 وقت تسجيل الفيديو ده، فأنصحك بيها وبشدة، واللي هتشدك في الأحداث بتاعتها طول ما انت بتتفرج وتخليك دايما على أعصابك. فاديها فرصة لو متابعتهاش قبل كده. وخلينا نروح للمنهوة اللي بعدها. المنهوة اللي بعدها هي واحدة من المنهوات برضو اللي بتندرج تحت تصنيف السيافين أو المنهوات اللي بيكون بتتكلم عن البطل بتاعنا اللي بيكون سياف، وهي Academy's Genius Sword Master، واللي بتتكلم عن البطل بتاعنا واللي يعتبر عبقري في فنون السيف. لكن برغم من ده وإنه كان عنده مهارة كبيرة في السيف، وكان في المعركة الأخيرة ضد الحرب ضد ناس كانوا عايزين يحتلوا الكوكب وينهوا البشرية، البطل بتاعنا خسر وللأسف اتقتل في الآخر. لكن الموضوع ما وقفش لحد هنا. كالعادة البطل بتاعنا رجع لوقت معين في الماضي، وقتها قرر إنه يحاول إنه يكون أقوى ويستغل المعرفة بتاعته بالمستقبل عشان يحبط الخطط بتاعة أعدائه. فهل فعلا يقدر يبقى أقوى ويتغلب على كل الأعداء بتوعه ولا لأ؟ وهي واحدة من المنهوات اللي تعتبر كويسة واللي في ناس كتير جدا بترشحها، فلو ما تابعتهاش أنصحك بيها، وهي مستمرة لحد دلوقتي وعدد الفصول بتاعتها هو 96 فصل طبعا وقت تسجيل الفيديو. فلو مش شفتهاش أنصحك بيها. وبكده يكون خلصنا المنهوات اللي احنا كنا بنقترحها في الفيديو ده، واللي كانت كلها بتندرج تحت تصنيف العودة بالزمن أو إعادة الولادة، وده كان الشيء المشترك بين كل المنهوات دي. إذا كانت المنهوات دي أصلا كلها بتشترك في جانب واحد وهو الانتقام، لأن أغلب الأبطال اللي عندنا هنا هو عندهم عدو معين عايزين يتغلبوا عليه في المستقبل، والعدو ده كان غالبا واحد من أكبر الأسباب اللي خلتهم يموتوا في الماضي. فلو أنت واحد من محبين القصص اللي زي كده فلازم تتابع أغلب المنهوات اللي أنا ذكرتها في الفيديو ده. وطبعا متنساش إن كلهم أكشن وفانتازيا وقوة خارقة وحاجات من دي، فأنت غالبا مش هتمل وأنت بتتابع أي منهوة من المنهوات دي. وده طبعا لو أنت كنت واحد من محبين الأكشن، لكن لو ما كنتش واحد منهم فعندنا إحنا هنا سلسلة على القناة اسمها منهوات لازم تشوفها. ممكن تشوف السلسلة دي وغالبا هتلاقي منهوة تانية تعجبك وتشد انتباهك، فأنصحك إنك تروح تشوف السلسلة دي. وقبل ما تروح متنساش تعمل لايك وتشترك في القناة عشان ما تفوتكش الفيديوهات الجاية وأي ترشيح تاني جاي. وبس كده، أشوفك الفيديو الجاي مع ترشيحات جديدة. سلام.